صحيح في البخاري، يقول لك ملك الموت جاء يقبض روح النبي موسى، ما قبلوش، قال له ارجع الى ربك، وكي ما حبش يرجع قال لك عطاه بدبزه للعين طيحوه. وكثروا بزاف، خاصة ملي تغلق بويا عمر، تيجريو على والديهم من ديارهم. الله يجازيكم بخير، قديتوا على هذا الشيء باش تبنيو لهم سبيطار وخليو لهم بويا عمر، خليو لهم محلول، إلا ما قديتوش هذا. أنا راه مريض، دارني عندي الوراق ديال الطبيب أنايا، أنا مريض في طيح على راسي. كنت معلم في la fac ودفعوني العديان في ذاك الدروج ديال الاستراحة وطحت على راسي ودفق ليا المخ. جاو هذوك ولاد الحرام جمعوا داك الشيء في القراعي والميكا وخيطوا لي انا راسي بالماكينه ديال الحسانه، عمروه بعدا بالحلفه واللاواط وخيطوه.